السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه يا اغلى متبعين؟ لا يخطيكم عليا خلاص، فضلا وليس امرا. الله يطول لي اعماركم خارج المغرب وداخل المغرب. وهنا لالا غنبدا معكم الفيديو، الله يخليكم ليا. وهنا غنبدا معكم الفيديو والصلاة والسلام على رسول الله الحبيب سيدنا محمد. الله يحفظكم، الله يطول لي اعماركم، والله يخطيكم عليا على الخير. تبارك الله اللي جاني من العروبيه، اللي جاني من سيدي بنور، اللهم بارك وزيد في ذلك، والله يخلف عليهم والله يطول لهم اعمارهم. اول مرتين غادي نبدا معاكم السمن، ها هو السمن حار ما شهيتو فيكم، ها تبارك الله. وهنا الفلفله الخضراء، هانتوما تبارك الله اللهم بارك. ها هانتوما راه كنجيب 5 بدرهم، ها لا كنجيب 5 بدرهم. ها شوفوا تبارك الله، ها زوينة، صيفطوا لي هاد الميكه. ها وهنا الزبدة، ها هي شوفوا تبارك الله هاد الخبزة اللي صيفطت ليا، شوفوا تبارك الله اللهم بارك، شوفوا قداش، ها تبارك الله. قالت طيبة على الزنقة ولا ما عندش شي خباز ولا شي حاجة. شوفوا تبارك الله هاد الخير اللي في العروبية. هنا صيفطوا ليا باداز، ها نتوما الذرة، ها تبارك الله هذه ذره باداز اللهم بارك. ها هنا هذا الحلبة والعدس، صيفطت ليا مسكينه الحلبة، قالت باش ديري الرفيسه والعدس. هنا القليه ديال سيدي بنور، ها هنا البيض غادي نجيب فاش غنديرو. البيض ساكن، ها قولي ملاش محمية روسكم. تبارك الله. ها البيض البلدي، ها البيض البلدي راه داير شي 40 ريال ولا 50 ريال عندنا هنا مساكن. وانا ما بغيتهمش يصيفطوا لي هادشي، ما بغيتهمش يكلفوا على روسهم كاع. ما تهرس حتى وحده غيزلها. هانتوما تبارك الله شحال ديال البيض، الله يخلف عليهم، الله يطول لي اعمارهم. وصيفطوا لي هاد الحلوة، ها شوفوا تبارك الله هاد الحلوة ديال السوق، ها انا ما صيفطت ليهم والو. ها انتم تبارك الله هاد الحلوة ديال السوق، الله يخلف عليهم. ها باش مكمدين مساكن البيض. صيفطوا لي طيبوا هاري، ها هو انا وصيتهم على طيبوا هاري جيبوا لي من سيدي بنور. ها هو شفتوا طيبوا هاري. صيفطوا لي الفيديو ديال الحليب، ها هو تبارك الله مساكن الله يخلف عليهم. ها انتم كتشوفوا فيديو ديال الحليب وقيله راب كان في الثلج ياك غزلان، كان في الثلج. انتم تبارك الله وصيفطوا لي الرفيسه طيبة ديال العروبية. شوفوا الرفيسه تبارك الله كي دايرة، ها اللهم بارك. وصيفطوا لي الفروج، ها الدجاجة ماشي فروج، ها شفتي. ها انتم صيفطوا لي الرفيسه وصيفطوا لي دجاجتها، والله يخلف عليهم والله يخليهم ليا والله يطول ليا ليهم اعمارهم والله يحفظهم ولا يخطيهم علينا ونردوها لهم ان شاء الله في ساعة الخير يا ربي. هانتوما تبارك الله شحال ديال الرفيسه صيفطوا لي، غنديرها في الثلاجة. البيض تا هو غندخلو للثلاجه ولا يخطيهم عليا والله يطول لي اعمارهم. وهذا هو الفيديو ديال العروبية اللي قلت لكم راه درتو. الزبدة تا هي غادي نقصصها ونديرها في الثلاجة، السمن ما غنديروش في الثلاجة. وهذا الشيء اللي كاين الله يشركنا ويشرككم يا ربي في الجنة. وهذا هو الفيديو اللي شاركت معاكم تاع العروبية، والله يخطيكم عليا خلاص فضلا وليس امرا. ونتمناكم ونترجاكم اللي ما شاركش في القناة يشارك فيها. يلا كنقول لكم bye bye.